بالسوق القديم عانينا كثير من المشاكل. هذا شارع عام، أنشأته الدولة لشيء مش إنه يتأجر سوق خضرة. يعني حملونا بالأكتاف غصب وشلونا يسعفونا، بس للأسف الله يرحمها ماتت هي والجنين اللي ببطنها. يوجد مشاكل في جذوع النساء. الشارع ضيق وبنفس الوقت الميكروفونات كل واحد بجهة. كان معنا طرفين، الطرف اللي هم يشتروا قرى السوق. أصحابي يقول لك لنا 40 سنة إننا نتوقع. هذا متطرف. يعني ما كنت مستوعب إنه عندهم أفكار لبناء مجتمع كامل مش لبناء سوق.